بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا عزيز يا جبار يا متكبر. لا إله إلا الله سبحان الفتاح العليم. أستغفر الله. يا رحيم يا رحمن يا جار المستجدين. يا ولي المؤمنين يا صاحب كل غريب. لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم. لا إله إلا الله سبحان العزيز الغني. لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله. اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع ودعاء لا يسمع ونفس لا تشبع والشر كله ما علمت منه وما لم أعلم. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والشرك والكذب والغيبة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها والنفاق والشقاق وسوء الأخلاق. اللهم إني أسألك لسانا صادقا وقلبا سليما وخلقا مستقيما والثبات في الأمر وفعل الخيرات وترك المنكرات وإيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد. اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله واجله وفجاءة الخير. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والشكر نعمتك وحسن عبادتك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم اغفر لي وارحمني سبحان الغني العظيم. يا مسبب الأسباب سبحان الحي الذي لا يموت. رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك. سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى. سبحان القائم الدائم سبحان الحي القيوم. أستغفر الله ربي وارحمني فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب وأتوب إليه.
سبحان رب العالمين سبحان الجبار المتكبر رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا الله يا رحمن يا رحيم دلي ما راكم مستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين أنت الله العزيز الحكيم أنت الله الملك القدوس أنت الله الحليم الكريم أنت الله خالق الخير والشر أنت الله خالق الجنة والنار عالم الغيب والشهادة عالم السر وأخفي أنت الله الكبير المتعال أنت الله خالق كل شيء وإليه يعود كل شيء أنت الله ديان يوم الدين لم تزل ولا تزال أنت الله لا إله إلا أنت اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري
اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، ودعاء لا يسمع، ونفس لا تشبع، والشر كله ما علمت منه وما لم أعلم. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والشرك والكذب والغيبة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها، والنفاق والشقاق وسوء الأخلاق. اللهم إني أسألك لسانا صادقا وقلبا سليما وخلقا مستقيما، والثبات في الأمر وفعل الخيرات وترك المنكرات، وإيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد. اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله واجله وفجاءة الخير. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والشكر نعمتك وحسن عبادتك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم اغفر لي وارحمني سبحان الغني العظيم يا مسبب الأسباب، سبحان الحي الذي لا يموت. رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك. سبحان العلي الأعلى سبحانه وتعالى، سبحان القائم الدائم، سبحان الحي القيوم. أستغفر الله ربي وارحمني، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب، وأتوب إليه. سبحان رب العالمين، سبحان الجبار المتكبر. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو
الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصبر له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا الله يا رحمن يا رحيم دلي ما راكن مستقيم بحق إياك نعبد وإياك نستعين ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين أنت الله العزيز الحكيم أنت الله الملك القدوس أنت الله الحليم الكريم أنت الله خالق الخير والشر أنت الله خالق الجنة والنار عالم الغيب والشهادة عالم السر وأخفي أنت الله الكبير المتعال أنت الله خالق كل شيء وإليه يعود كل شيء أنت الله ديان يوم الدين لم تزل ولا تزال أنت الله لا إله إلا أنت الله الأحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أنت الله لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم أنت الله لا إله إلا أنت الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر لا إله إلا أنت الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير اللهم رب هذه الدعوة القائمة والصلوات النافعة صل على محمد وارض عني رضا لا تسخط بعده أبدا اللهم اجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك على سيد المرسلين
व इमामल मुत्तक़ीन व ख़ातमन नबिय्यीन सय्यिदिना मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिक इमामल खैरि व क़ाइदल खैरि व रसूलर रहमह अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला हबीबिकल मुस्तफ़ा व अला आलिहि व सल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिक व सल्लि अलल मुमिनीन वल मुमिनाति वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख्तअना रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिह अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली वरहमनी अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन करीमुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी अल्लाहु लतीफ़ुन बिइबादिही यरज़ुक़ु मन यशाअु व हुवल क़विय्युल अज़ीज़ या हय्यु या क़य्यूम या हय्यु ला यमूतु या हय्यु ला इलाहा इल्ला अंत या अरहमर राहिमीन ला इलाहा इल्लल्लाहुल हलीमुल करीम सुब्हानल गनिय्यिल अज़ीम सुब्हानल अलिय्यिल अअला सुब्हानहु व तआला सुब्हानल क़ाइमिद दाइम सुब्हानल हय्यिल क़य्यूम सुब्हानल हय्यिल लज़ी ला यमूत अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी वरहमनी फ़अल्लाहु ख़ैरुन हाफ़िज़न व हुवा अरहमुर राहिमीन लक़द जाअकुम रसूलुन मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम फ़इन तवल्लौ फ़क़ुल हस्बियल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। प्यारे दोस्तों, इन दुआओं को आज के दिन पढ़ें, अल्लाह पाक राज़ी होगा, गुनाह माफ़ होंगे, तौबा कबूल होगी और नेक आमाल करने की तौफ़ीक मिलेगी। ज़िंदगी की परेशानियाँ ख़त्म होंगी, हाजतें पूरी होंगी और अल्लाह पाक आपकी दुआओं को भी कबूल फ़रमाएगा। प्यारे दोस्तों, उम्मीद की जाती है कि हमारी आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मज़ीद ऐसी ही इस्लामिक वीडियोस के लिए हमारा चैनल इस्लामिक सेक्टर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लीजिएगा। तमाम दोस्तों से गुजारिश करेंगे कि अल्लाह पाक के 99 नामों में से कोई एक नाम कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखते जाइएगा। अल्लाह पाक सबका हामी व नासिर हो, आमीन।